رفعة حريث زيد شريك أبو مرثد النور معبد حريث حسيم عبد الله مالك عمير ثابت النور ثابت عبد الله أمر رفعة ثقف تميم فاعلبة النور جابير حديث رفيع وقيد جبار خباب خلاد النور ثابت رفيع أمر حمير غلبتم أبي مخشي النور رفيع سليم بشر يزيد راشد عبد الله صاحب هذا النور سعد سراكة حالي